السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب. بصوا يا بنات، النهارده ان شاء الله باذن الله انا هعمل معاكم الكبده الاسكندراني العصافيري اللي ازاي تقطعوها رفيع قوي قوي قوي. والسر ان هي تطلع معاكي بجد كبده الشوارع. عارفين بقى اللي هي العربيات اللي بتكون في الشوارع دي؟ هي دي بقى الكبدة الأصلية اللي ريحتها بتجيب من أول الشارع لآخر الشارع. هنعملها مع بعض إن شاء الله بإذن الله. وكمان قبل ما نعملها مع بعض هقطع معاكم يا بنات الكبدة اللي هي الشرايح ازاي تقطعوها بتاعة الردة. تعالوا كده هنسمي بسم الله ونعملها مع بعض. بصوا يا بنات، هنجيبوا بس السكينة، حرف السكينة، وشيلي الحرف بتاع الكبدة معاكي، يطلع معاكي الخيط بتاع الكبدة اللي بالشكل ده رفيع جدا جدا. ده لو انت ما شلتيش الخيط ده يا بنات تكش معاكي وانت بتستخدميها. خلاص، انا جبت منديل كده علشان خاطر صراحة الكبدة كانت ساقعة جدا جدا جدا. بس كده يا بنات رفيع جدا، لازم تضغطي عليها زي البانيه بالظبط وتقطعيها بالشكل ده، تتقطع معاكي بكل سهولة. لازم بس تضغطي عليها وتكون ساقعة معاكي في التلاجة. خليها في الفريزر كده قبل ما تيجي تقطعيها مثلا بنص ساعة ولا حاجة، وبعد كده ايه تجيبيها تقطعيها شرايح بكل سهولة معاكي. انا قلت لازم اوريكم الطريقة دي. ده كان غير اللي انا هعملها معاكم خالص النهارده، بس انا قلت لازم اوريكم عشان خاطر اللي حابب يعمل بقى الكبده بالرده ولا حاجه ازاي يقطعها شرايح مع بعض. خلاص، بصوا ده قلب كمان بقطعه شرايح معاكم اهو، علشان لو حابه مثلا تعمليه هو كمان بالرده كده بيكون طعمه جميل جدا جدا. او حابه كمان تقطعيه العصافير اللي الصغيره رفيعه جدا جدا. بصوا التقطيع يا بنات، هي دي بتديكي كبده العربيات يا بنات. اللي في الشوارع، عارفين بقى اللي هي دايما معروفه دي. هي دي بقى يا بنات اللي بتديكوا احلى كبده، اللي ريحتها بجد بجد جميلة جدا جدا وطعمها جميل، وبتعمل معاكي كمية كبيرة جدا لما بتعمليها بالشكل ده. بصوا يا بنات، انا بقطعها رفيع جدا جدا. هي دي الكبدة العصافيري الرفيعة جدا. دلوقتي هشيل معاكم الخيط كمان بتاع الكبدة عشان اوريهولكم كمان بتشيلوه ازاي. بصوا يا بنات، اول حته بس تقطعيها وبعد كده تشديها معاكي بسهوله تماما تماما، تطلع معاكي بكل سهوله. عشان خاطر لو ما شلتيش دي زي ما انا قلت لكم الكبده بتكش معاكم. الخيط ده بيمسك فيها كده وبتكش، لكن انت لو شلتي ده خلاص كده بتفضل معاكي كأنها ما شاء الله مفرودة وحلوة جدا جدا. خلاص يا بنات، انا معايا برضو فلفل اخضر عادي خالص، قطعته شرايح زي الكبده بالظبط. معايا كده قرن شطه، بس انا ده قطعته كده دوائريات عشان خاطر اللي ما بيحبش الشطه يشيله، يكون ايه مميز كده في وسط الكبده معاكي. خلاص، لو في اطفال ولا حاجه. بس كل حاجه معاكي جاهزه. انا كمان معايا البصل هقطعه كمان شرايح. بص، بجيب البصله كده اقطعها على اتنين، وكل واحده اقسمها من النص علشان لما اقطعها شرايح رفيعه جدا جدا تتقطع معايا بالشكل ده. بص يا بنات، انا معايا كمان 3 فصوص توم مقطعاهم كده شرايح كده يا بنات، وخلوها على جنب علشان خاطر لما نيجي نستخدمها. خلاص، بس كده البصل كده تقطعيه شرايح رفيعه جدا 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 على قد ما تقدري رفعي، علشان تديك الكبده بجد اللي انتوا بتروحوا تقفوا وتستنوها وتدفعوا عليها قد كده. لا، هتعملوها في البيت انضف واحلى مليون مره. خلاص، بوريكم البصل، بوريكم الفلفل، بوريكم التوم، بوريكم الفلفل طبعا. الحاجات كلها اللي هي جاهزه ما بستخدمش فيها تماما خالص طماطم. مفيش. الكبده العصافيري بتاعه العربيات ما بيكونش فيها طماطم نهائي. انتي حابه بقى بعد كده تستخدمي طماطم في السندوتشات تمام. بس معاكي بقى الطاسه بتاعتك، معاكي الجرير، الحاجه اللي انت هتعملي فيها آه معلقه زيت يا بنات تسخن جدا جدا جدا. بعد كده انزلي بالكبده تتشوح تاخد الصدمه علشان خاطر تغير لون من غير ما تنزل الميه بتاعتها. عايزه اقول لكم يا بنات، انتوا اللي هتشوفوا بعينكم دلوقتي الكبده ما شاء الله ما كشتش ولا نزلت الميه بتاعتها ولا اي حاجه، ثابته وجودها وزي ما احنا قطعناها هي موجوده. خلاص، بس كده تاخد لون بقى الكبده، خلاص غيرت لونها. ما بتكملش في السوا يا بنات 3 دقايق الكبده، ما بتكملش تماما خالص. علشان خاطر الفوائد بتاعتها تفضلي محتفظه بيها. نزلت كده بالبصل، بس كده اعملوا بس كده ايه واسع في النص. انزلوا كمان بالفلفل، بصوا كله رفيع جدا جدا جدا. هنزل دلوقتي كمان يا بنات معاكم بالثوم. هنوسع كده وننزل بالشطه بقى. بصوا بقى الشطه اول ما بتنزل بتشموا بقى اجمل روايح، روايح جميله جدا جدا مع الفلفل مع البصل. خلاص، وسعت كده. هنزل كده بايه بالثلاث فصوص توم اللي انا قطعتهم. هنزل عليهم بمعلقه خل طشه بقى، وشموا بقى اجمل روايح ما شاء الله تبارك الله، بتكون ريحتها جميله جدا جدا.
دي بقى تعملوها بقى في الفطار، تعملوها في السحور. لا في السحور لا، تكون تعطشكوا جدا. تعملوها بقى يوم العيد كده الصبح تفطروا بيها بألف هنا يا رب، تكون جميلة جدا جدا. هنزل عليها برشة فلفل اسود، وهنزل عليها برشة كمون، وبنص معلقة كزبرة مطحونة، وبرشة ملح. ما تكتروش ملح خالص. هي كده خلاص جاهزت معايا، ما كملتش على النار 3 دقايق، يعني كل القصة دي ما كملتش معايا حاجة خالص. بس طالعة ما شاء الله طبق يعني بجد احلى من الجاهز مليون مرة، يعني احلى من الجاهز مليون مرة، وما يفرقش حاجة خالص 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 عن الكبدة اللي بتاعت العربيات، كبدة المطاعم، كبدة المحلات. ما تفرقش عنها حاجة خالص، وريحة بقى وطعم جميل جدا. السر هنا في ايه؟ السر هنا في التقطيعة بتاعة الكبدة، في القرن الشطة اللي احنا استخدمناه، في الطشة بتاعة التوم والخل على بعض. عايزة اقول لكم الصدمة اللي اخدتها الكبدة في الاول طبعا هي اللي مديها اللون الحلو ده. اتمنى ان شاء الله كده باذن الله تعملوها كده وتقولوا اراءكم كده في التعليقات. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش كده تشجعوني كده بالاشتراك في القناه. انا بحبكم جدا جدا في الله، وكل سنه وانتم طيبين يا رب. بصوا يا بنات، شريحه الكبده زي ما هي يا بنات، يعني ما كشتش خالص، ما شاء الله ثابته وجودها. اهم حاجه نشيل بس الخيط اللي بيكون على الكبده من بره بالراحه خالص، بسكينه رفيعه كده من الجنب، وبعد كده بتشديها بتكون سهله معاكي جدا جدا. قطعنا مع بعض بقى الكبده الشرايح علشان خاطر اللي حابب يعملها زي البانيه كده بالرده، حابه تشويها كده من غير حاجه خالص، بتكون جميله جدا جدا. ممكن معلقه خل كده ومعلقه ليمون، عصره ليمون، تكون جميله جدا. اشوفكم ان شاء الله باذن الله في فيديو جديد. استودعكم الله.